بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، امتثالا لأمر الله سبحانه وتعالى. نحن كتائب التوحيد والجهاد في دير الزور، انضمامنا إلى لواء جيش التوحيد التابع للجبهة الإسلامية السورية، وذلك لرفع راية التوحيد وإسقاط نظام الطاغية وإقامة الدولة الإسلامية المنشودة. ونبشر أبناء أمتنا بأن النصر قريب بإذن الله، وأن معاناة الأمهات وأنات الزكالة وصرخات الأطفال وظلمة السجون ودماء الشهداء لن تذهب هدرا، وأننا على العهد باقون، فدماؤنا وأرواحنا فداء للهدف الكبير الذي نسعى إليه، ونشهد الله على ذلك، والله خير الشاهدين، والعزة لله ولرسوله والمؤمنين. تكبير الله.